قلت لكم البنات جبت واحد الاناء اللي غادي نخدم فيه الكيك ديالي ان شاء الله. درت واحد القبيصه ديال الملح البنات باش كتعادل لنا الذوق. عرفتوا البنات رانا التليفون شدها مع واحد الكرسي عليها قبلوا على اختكم على التصوير ياك البنات، ماشي مشكله البنات. كنت غادي نخدم بالبيضات وتفكرت باني ما شليتهمش بالماء، ضروري البنات خاصنا نشلوهم. والله اعلم تيقول لك بحال اللي كتحليهم. قلت لكم البنات ان شاء الله دابا نشري الايفون والسيبوره يولي شي تصوير ان شاء الله غزال. كما كتلاحظوا البنات درت جوج بيضات وهنا كاس، ديروا كاس اللار ديال السكر اللي كيجيب السكر كيزيد. عرفتوا البنات حنا غنضربو مزيان حتى يولي اللون ديالو ابيض ان شاء الله. انا البنات من بعد ما طربتها مزيان حتى ولا اللون ديالو ابيض. عرفتوا البنات هذه اهم مرحله ديال الكيك. هنا البنات راه غندير الكيك ديال الشوكولاته اختي، الصوص من الفوق الشوكولاته ومن الوسط بالكاكاو. المهم العشاق ديال الشوكولاته اختي غتكون هاد الكيكه بالشكل طا كنقولوا. صافي البنات كنخدموا هاد الحليب ديالنا. المقادير راه باينين البنات ما ذكرتهمش معاكم ياكم. جوج بيضات، جوج كاس ديال السكر، نص كاس الزيت، كاس ديال الحليب، جوج خمارات حمرين وشاصي بالكاكاو. هادو هما المقادير البنات. هنا البنات بالنسبه للدقيق ما حددتوش معاكم على حساب النوعيه البنات ديال الدقيق. انا نعبروا معاكم نيشان. هنا درت كاس ديال العنبه البنات وغنزيد عليه شاصي الكاكاو. المهم ما كانش عندكم هذا ديروا معلقه. صافي البنات وكنغربلو مزيان هاد المقادير صافي وكنخدموه. بالنسبه اللي عنده البنات الطاقه الكهربائي يخدم به حتى هو، كيطلع الكيك حتى هو زوين. ولكن اختي اللي ما عندوش ماشي مشكل، خدموا اختي بالطاقه ديالها علاش لا. هنا اختي نزيدو الكاس الثاني وغنزيدو معاه دوك جوج خمارات اللي سبق لي ذكرت معاكم. راك تسمعوا البنات الصداع ديال الطوموبيلات. لحقاش انا عندي دار من هاد الشارع. ايوا نتوما عارفين اللي منهم الشارع تبارك الله. عرفتوا البنات كيباتوا طوموبيلات في الليل خدامين. والله عمرني ما سكنت البنات مني الشارع صراحه الله يعني الديور اللي سبق لي وكريت من قبل ياك البنات كانوا في الدرب زعما لداخل اول مره. ايوا البنات عرفتوا باش كنت يلاه سكنت النعاس راه ما كانش كيجيني، كنسد الشرجم ومع ذلك نزيد واحد المعلقه البنات. مع ذلك كنسمعهم البنات تنشوما بحالي. هنا البنات راه زدت معلقه ديال الدقيق. صافي البنات وكنخلطو مزيان هاد المقادير ديالنا كما كتلاحظوا معايا. صافي هذا هو القوام اللي كنحتاجو. هنا اخر مرحله البنات غنزيدو واحد المعلقه ديال الخل كما كان بيض ولا هاد العادي هذا ماشي مشكل. هاد المعلقه البنات كتخفف لنا الكيك كيجي زوين. ضروري ديروها البنات، خليوها حتى اخر مرحله بحال اللي درت انا. صافي البنات دابا كيصبح الكيك ديالي واجد. صافي البنات هنا جبت واحد المول انا نديرها في مول دائري البنات.
اللي دهنتو بشويه الزيت ورشيتو شويه ديال الطحين. هنا البنات نتوما ديروها في اي مول عندكم، وتقدوا البنات هاد المقادير اللي عطيتكم ديروهم في مادلين، غيجيوكم ناجحين البنات 100%. نفس المقادير البنات هادو اللي عطيتكم، هادو نيت مضبوطين صافي، وديروهم في كويطه مادلين. ودابا نعاود نشاركهم معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا راه في هاد دخل المدرسه وداكشي اللي عنده وليدات في المدرسه غينفعونا زعما، احسن ما شري من الزنقه شي حاجه ديال الدار البنات ياكو. المهم البنات خويت هاد الكيك ديالي كامل غادي الفران راه كندخلوا ليها يكون بارد البنات ياكو، وغنقص عليها نهائيا، غنخليها 38 دقيقه على نار مهيله صافي، وكتكون الكيك وجدت. كنهبطها غير واحد شويه كنطفي عليها. انا رجعت معكم البنات من بعد ما دخلت الكيك ديالي راه كطيب في الفران. هنا غندير معكم واحد الصوصه البنات باش تسقيو الكيك ديالكم. هنا عندي البنات شاصي ديال الكاكاو كما كتلاحظوا معايا. هنا عندي معلقه كبيره ديال الدقيق ومعلقه كبيره السكر. هنا البنات كاس الحليب او الماء اللي كان عندكم. تخباركم البنات انا هاد الكاس راه كان عندي عهنه بالحليب ما بقاليش وكملتو ما ماشي مشكل. وفاش غنديروا هاد انا بالنسبه ليا غنخدمو هنا حيت عندي واحد الكاسرونه صغيره باش نتحكم فيه مزيان. هنا البنات ها نتوما عندي انا واحد 5 الشوكولاتات هذوك د 4 ريال عرفتوهم، بقاوش يديروا اختي 4 ريال كانوا ياك البنات كانوا 5 درهم، دابا نقصوا وحده ولات 4. مهم عندكم البنات شي شوكولات لي نوعيه جيده يكون حسن، غادي يطلع لكم الكيكه زوينه. ما كايناش ماشي مشكل اختي، ديري هاد العادي وراه كيجي زوين. قالا نوعيه زوينه زعما. صافي البنات غنغربل هاد الشيء باش ما يتكورليش ملي نكون كنخدم. كيجي غزال البنات هاد الصوصه البنات. صافي كنخلطوا هاد الحليب مع هاد المقادير مزيان. غنحطهم فوق البوطه البنات على نار مهيله، كنبقاو نطربوها بالطرابو، ما كنحبسوش عليه باش ما كيلصقناش البنات في الكاسرونه. صافي ملي كنحسوا به بدا كيسخن كنزيدوا عليه واحد كميه الشوكولاته البنات كل واحد والجهد ديالو. كانت عندكم كيكه كبيره ديروا ضاعفوا زيدوا المقادير. صافي البنات غادي نديرو فوق البوطه نبقى نحركو وغنزيد عليه هاد الشوكولاته ونرجع معكم. انا رجعت معكم البنات من بعد ما طابت الكيكه ديالي. يلا خرجتها دابا من الفران كما كتلاحظوا البنات جات غزاله وطالعه زعما بصراحه. 2 بيضات وما كانوش عندي البنات كبار، 2 بيضات صغارين مو بزاف. ودابا البنات الكيك راه باقا عندي سخونه والصوص اللي صايبت انا راه بارد. المهم ما ديرهمش البنات يكونوا سخان بجوج. غنتشكوها البنات مزيان هاد الكيك باش يدخل لنا مع هذاك الصوص. كما سبق لي وذكرت معكم البنات اللي عزيز عليه الشكلاط هاد الكيكه غتجي غزاله. صافي البنات من بعد ما تكيتها كامله هاد الصوصه البنات اللي سبق لي وحضرت غنخويها عليه. ونخويها البنات ونخليها تشرب واحد شويه، عاد نزيد عليها هذاك الشيء اللي باقي. او لا شت بركه نحتفظ به، ما كيوقع لي حتى شي حاجه البنات. احتفظوا به حتى ديروا به واحد الكيكه واحده اخرى تسوقوها به، علاش لا. المهم كتحاولوا تخليوه يشرب هنايا في هاد التقيبات اللي درنا. ومن بعد ما يشرب لي شويه غنرجع عاوتاني نزيد طبقه واحده اخرى. فهمتوني البنات؟